عسلامة شنو حوالكم؟ لاباس؟ وليت نطل عليكم كهلال العيد من مناسبة لمناسبة على غالب انشغالات. ما نجمش نعدي المولد من غير ما نشارككم الاحتفالات. انا انسانة نحب نحتفل برشا بالمولد وبكل الاعياد والمناسبات الدينية نتاعنا، تربينا عليها، وما نجمش اللي يقول بدعة واللي يقول حرام واللي يقول شنو. انا راني ما نشوفهاش بدعة بصراحة. يعني المولد بالنسبة لنا حاجة مقدسة، يعني احنا نحتفلوا بعيد ميلادنا، بعيد ميلاد أحبائنا، مش نحتفلوا بعيد ميلاد أشرف خلق الله صلى الله عليه وسلم. فاحنا من عاداتنا التونسية اللي تربينا عليها إن في كل مولد لازم نعملوا أنواع متاع صيد، منها عصيد الزقوقو اللي هو الصنوبر الحلبي. اليوم حبيت نودكم بالطريقة الأصلية الزمنية التونسية على أصولها. تجيك عصيدة كريموز مولوز تذوب في الفم، تهبل بنينة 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 بنينة، ما تنجمش تقاومها. ما لقماش حد يذوقها ويقاومها. شنعطيكم كل الأسرار وليزاستيوس بتاع العصيدة كيفاش تجيكم، اللي هي عاقلة برشا واللي هي يعني جارية، تجي عصيدة في حقها. نبداو بالمكونات. حضرت لكم المكونات شنبداوهم. اول حاجة عنا اللي هو السطل نتاع زقوقو اللي من احسن الاختراعات. يعني احنا قبل نعملوا الكعب ونقعدوا بالنهارين احنا نغسلوه ونشيحوه ونحمصوه ونرحيوه ونصفيوه، او كجابولنا بلسكو مرحي مصفي زاده. اللي بنقيد حسيبي عملوا السطل الجديد عامل معناها مصفي ومرحي ومصفي وامور واضحه. جوست تستعملوا على طول. باش ناخذوا السطل الزقوق هذاك و300 غرام فرينه، نحيت منهم مغرفتين، عوضتهم بمغرفتين شاي و300 غرام سكر. هذه هي المكونات نتاعنا وإترتين ماء. يعني مكونات بسيطه. نبداو بالليزاستوس، واهم استوس تعطيها لكم نوغا ما يعطيها لكمش حتى حد اخر. ريتو الزيت اللي فوق السطل هذاك نحيوه من الاول، ما نحلوهوش في الماء مع الزقوق. والزقوق يتحل بماء سخون. عندي إترة ماء سخون وإترة ماء عادية، يعني بحرارة الغرفة. الماء سخون المغلي هذاك حليت فيه الزقوق وخليته على الأقل ساعتين. احنا في دارنا نعملوه قبل بليلة، بيتوه هكاك منفخ قبل بليلة، يطلع القوة نتاعو ويطلع البنة ويجيك مطعم الزقوق فريمون كأنك تاكل فيه من الشجرة. يعني حاجة بنينة على الآخر. بعد ما نعملوه نفخوه في الماء سخون، نخليوه يعني يرتاح ساعتين. نتعداو للفرينة. قلنا 300 غرام فرينة، نحيت منهم مغرفتين، عوضتهم بمغرفتين شاي، حطيت عليهم إترة الماء اللي هي بحرارة الغرفة، يعني مش اللي تغلي، ونحلو الفرينة فك الماء هذا بعد ساعتين اللي تعداو، والزقوق والماء اللي فيه برد وتنفخ الزقوق بالقدا. الله الريحة الله. بعدها بعد ما عملنا الماء والفرينة حليناها في الماء، توا اش نمشيو نطيبوها. كيفاش نطيبوها؟ احنا عندنا الفرينة هذه ذوبنا الموليكول اللي فيها كل في الماء، يعني ما خليناهاش لا فيها كعابر لا فيها حد شي، صفيناها. من بعد نحطوا الزقوق نتاعنا على نار هاديه، نزيدوه الزيت نتاع الزقوق وردوا بالكم ترميه وحشتنا بيه، وسكر ما استعملناهوش مزال. عندنا هنا عقمت الليبو نتاعي كل، يعني نتاع جوتابل للخدمه ونتاع الكيسين للدار. يعني مشينا نطيبوا في الزقوق. زقوق حطيناها على الماء على الغاز، يعني غاز هادي، وبدينا نحركو. بعد حطيت هذاك الخليط تاع الفرينة والماء، خلطته مع الزقوق اللي ذايب في الماء سخون هذاك، ما عادش ماء سخون يعني برد وكل شيء، وعملته بالبغا ميكسور. هذه الخطوة هذه مهمة. علاش؟
هذه تزيد طلالك القوة نتاع زقوقو، خاطر زقوقو على قد ما تخدمه على قد ما يبدا ابن، يعني من بعد تحس مطعم زقوقو بالحق يعني. وعلى فكرة الزقوقو ما نزيدوهوش حتى شيء، لا فاني لا عطرشية لا زهر لا ما ورد، هو زقوقو يلزم مطعم زقوقو. بعد نقعدو نطيبو فيه ونعصدو فيه. انا هنا اختصرت لكم برشا مراحل على خاطر برشا وقت يعني. قعد يمكن ساعة ربع نعصد فيه، يوصل للمرحلة هذية على نار هادية، شمع النار. يوصل للمرحلة هذية واش نعملو تو؟ ناخذ شوية الزيت اللي نحيناه ملول تاع السطل، هذايا لاستيس الاولى نتاع نوغا، هذايا اش تعطيكم، مش لاستيس الاولى يعطيكم برشا استيسات، هذايا الزيت هذايا اش يعطيكم بنة وشي ولقة ولون شي غميق وشتولي العسيد في حتى اخرى يعني بالمصري. وبعدها نزيدوا السكر، انا حاطه 300 غرام، وكل واحد والحليوه نتاعو شنو كيفاش يحب. انا نحبها هكا تجي معدوله وبالضبط، ناس تحبها اقل حليوه تحط 250 غرام، اللي تحبها اكثر تنجم تزيد عليها تزيد اكثر سكر، يعني السكر حسب الذوق. ونبقاو نعصدو فيها وخسروك اللون. ظلمتها التصوير، انا عندي مشكله مع التصوير راني ما نعرفش نصور، اما بالحق يعني كان تشوفوها على الواقع تهبل، والبنه والريحه والفيحه وحاجه بالحق. ما نجمش نعدي المولد من غير عصير زقوقو مهما كانت الظروف الصحيه والماديه واي حاجه، لكن الزقوقو عندي حاجه مقدسه. المولد والعيد والمناسبات هذا يشتربينا. توا بعد ما عصبناها نعملو تيست لول نتاعنا. التيست هو نحطو شويه في صحين، نشوفوا القوام نتاعها كي تبرد، نشوفوها نعملوا كل خطه ديك في المغرفه. اذا ما رجعتش وتعاملت في بعضها معناها سي تابت، ونخليوها تبقبق هكايا. فريمون حتى من ريحه البركه بصراحه. انا نحس الحاجات هذيا نتاعنا، نحس اني مهما كانت ظروفك تحس روحك في عالم اخر، يعني تحس روحك تحتفل وتحس روحك فرحان وتحس روحك بالحق. يعني انا المناسبات هذه ما نفلتهاش مهما يكون. يعني احنا نلوجوا على اي مناسبه تفرحنا، على اي مناسبه ترجع لنا الذكريات نتاعنا وترجع ذكريات الطفوله وكيفاش كنا زقوق يلم العيله الكل. توا باش نمشيو نصبوه في الكيسين بعد ما طاب وبعد ما عملنا تيست الاخرين نتاعو، نمشيو باش نصبوه في الكيسين وهو سخون هكاكا باش ما يعقدلكش. يعني قبل ملي تهبطوا من تهبطوا على النار على طول تحطوا في الكيسين نتاعك باش تقدم فيهم. سامحوني. نوري فيكم في القوام نتاعو، يعني مش جيلي او هنا خاطر هو كي يبرد يعقاد يعني. ونبداو نصبو 3/4 نتاعنا، نخليو ربع للكريمه والزينه، 3/4 البو زقوقو ديما يجي طبقة زقوقو اكبر من الكريمه، معناها ديما زقوقو يبدا باين يعني. هنا كملت بعد ما عبيت ليبو نتاعي الكل وعبيت الكيسين الاخرين بالطبيعه بعدتهم خاطر من الطاوله صغيره يلزمني باش نصوركم بوضوح يعني. غطيتهم دخلتهم الفريجيدير، باتوا الليله كامله. للي قمت الصباح باش نعمل لهم نكملوا بقيه المراحل نتاعنا. ما نحكي لكمش على التكستور نتاعو والقوام والبنه وكل شيء، هذا قمنا الصباح باش نعمل بقيه المراحل، بقيه المكونات تاع الطبقه الثانيه والثالثه. الكوش الثانيه تكون كريم باتيسير اللي هي احنا في تونس عندنا نوعين اللي نستعملوهم مع زقوقو، يا اما الكاستر اللي بالغوفاني، والا هذايا انا نفضلها هذايا على تونيزيان الكريمه. كاينها كريمه عربي نتاعنا، كاينها كريمه النشا والعظم ديك ريحتها كلها عطرشيه وزهر بنينه على الاخر. سكر ويترحليب، انا نعمل 2 بكويت، يعني 2 بكويت هكا، واش نعمل الزرقاء اللي هي كريم تونيزيان يعني.
وذيك زهر وعطرشية. توا باش نوريكم الزينة. عنا فستق مهروش بفليوة يعني بندق مهروشة، لوز أبيض مرحي، لوز أحمر، لوز أبيض، صنوبر بندق يعني، فستق كعب وجوزة وبفليوة اللي هي البندق في الشرق يعني كعب. هذه الزينة اللي نستعملوها لعصير الزقوق. نمشي نطيبوا الكريمة نتاعنا ونرجعوا نزينوا بعضنا ونشوفوا النتيجة النهائية نتاعنا. وبالطبيعة هذه حلاوة المولد اللي قلت لكم راني عملت حلاوة المولد. هذه الفولية يعني بالكاكاوية يعني، وهذيك السمسمية اللي هي بالجلجلين، وهذه أنا نحبها كالحلوى هذيك الشوكولاتة الملونة. نحبها برشا خاطر تذكرني بالمولد نتاع قبل يعني، ناقصة الدراجي وناقصة حلاوة الدنيا. كنا صغار نبداو ملمومين وكيفاش كل واحد يزين صاحبته وكل واحد كيفاش يعملها. الأجواء دي نحبها برشا يعني، خاصة اللي يبدأ في غربة وحده يبدأ مشتاق لها. هزينا ايترة الحليب وزوز بكوات الزرق اللي هما الكريمة لا تونيزيان. هذوكم مشيت باش نعمل نطيب الكريمة نتاعنا. طيبناها، الناس كل تعرف طيب الكريمة يعني مش حطينا الحليب والكريمة والسكر حسب الذوق. انا ما نحبهاش شكل اللي يتجزع وما نحبهاش ماسطة يعني، نحط لها 5-6 مغارف، اذا المغارف متوسطين ماهمش كبار 6 مغارف سكر معبينا. ومن بعد كي توصل المرحلة هذه وطيب وسعيه وبقبقت باش نجيبوا العطرشية نتاعنا. انا نفضل العطرشية على الزهر. طلعت الزوز يعني الزهر والعطرشية، لكن استعملت العطرشية خاطر هي اصلا الكريم هذيك بالعطرشية يعني، اول ما تحطها تحس انه مطعم العطرشية. هذه القوام نتاعها. وتوش نحطوا الكوشة الثانية نتاع عصير الزقوق اللي هي الكريمة، نكملوها هكايا. والله اصلا انه انا نصور هكايا نحس في روحي نحب ناكلها، بطلش نبطل التصوير. وش نبداو نزينوا باش من نطولش عليكم اكثر. نزينها ونرجع لكم يعني، نخليها تبرد ساعة، تبرد على الأقل نص ساعة، تبرد تشد روحها الكريمة. نبداو نزينوها وكزينو. كل واحد والزينة اختيارية، كل واحد كيفاش يحب يزين الزقوق نتاعو ولا العصايد نتاعو، خاطر عندنا برشا انواع نتاع عصايد. عصيدة الجلجلين، عصيدة الكاكاوية، عصيدة البوفليوة، عصيدة الفستق، عصيدة اللوز، العصيدة العربي نتاعنا، العصيدة الزقوق يعني انواع العصايد الكل احنا طيبوها. ولا كلوكا اللي هي عصيدة البسيسة. بصراحة يعني عنا في تونس حاجات اللي بالحق كل احتفالية تحس اللي تم حاجة سبيسيال فيها وحاجة نحبوا نقدموها لحبتنا. وساعات احنا في تونس نطيبوا الكميات هذه الكل وما ناكلوش منها، نفرقوا على جيرين وناكلوا تاع جيرين، خاطر احنا نتبادلوا يعني، نعطيو للجيرين الكل والجيرين يعطيونا وحبابنا يعطيونا. فساعات احنا نتاعنا ما ناكلوهاش يعني، تكون تفرقت كل الحبة وكلينا نتاعهم هما. هذيك حلاوة المولد، وهذيك العادات اللي نحبها ترجع. أنا نحب ماذا بيا الناس كل تفكر بعضها والناس كل تحب بعضها، والدنيا مش دايما حد. هذه التحضيرات المولد ان شاء الله تكون ضيفة خفيفة عليكم، وان شاء الله تكون عجبتكم طريقة التقديم تاعي. بالطبيعة انا مازلت محطيش يعني، مازلت ما قدمتش يعني، جست هكا خدمتهم وبعدين باش نحطوا التقديم تاعهم كيفاش يقدموا كل شيء. وان شاء الله مولدكم مبروك، وكل عام وانتم حيين بألف خير، وان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة، وان شاء الله ربي يفرج على كل واحد، وان شاء الله يتعدى مولد محبة ومولد يقربكم ربي اكثر. ونحبكم، وان شاء الله نكون يعني فتكم بالطريقه نتاعي. شوفوا اكل المنظر، شوفوا اكل القوام نتاعها، وما نحكي لكمش على الريحه تفحفح. انا شاده روحي بس ما شديتش روحي الحقيقه، انا كليت وانا نصور لكم.
المهم شفتوا هذايا بعد بنهار يعني بيتا من الليل في الفريجيدير، وشوفوا القوام نتاعها يعني لا تحجرت يبست لا شوفوا كاللقة واللمعة اللي فيها. من الاخر يعني عسيدة على اصولها وعلى قواعدها. وكان عجبكم المحتوى ما تنساوش باش تعملوا لي لايك وتشتركوا في القناة، ومرحبا بكم الناس الكل.